تبارك الله. حاط عليه ثلج، الشغل نظيف، مكيس جاي من المذبح. هذا الشغل ما شاء الله تبارك الله. الله يعطيك العافية يا أخي ياسر، ما قصرت. أنا حاط البطاقة هنا حقتك حقت المحل. هذه ايش هذا؟ هذا كله باقي أغراضك. هذا كله حمام ها؟ حمام، وفي 4 حبات دجاج و10 حبات سمان. ممتاز ممتاز، الله يعطيك العافية وما قصرت معانا. وخلينا الحين نشوف، خلينا نفرز هذا الحين. هلا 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 بالزين، ما شاء الله شغلهم نظيف والله. المصلخ والله كيف جدا على حسابي، ما عندك مشكلة يا ابوي. هذه كذا المفروض يوفر المصلخ، يوفر لك زي كذا، فهمت؟ ايه اللي زبون مو مشكلة، نبوك فوق وبوزعها انا. سلام. شوف عندك 1 40 جوز، 4 5 6 7 8 8 في 5 40.